انا هو الناس صالح من ضحايا ديال 81. شديت 1981. قبل ما نتشد بعدا جاو البوليس، دخلوا من دار لدار، من الدار ديال جاري هبطنا هنا، لقاو خويا الفوق السطح، نزلوا عليه واحد la crosse ديال المكحله ديك. السبب ديالو هذاك خويا غدوز المدة وغادي يموت. ديك la crosse وقعت له واحد اللعيبة في راسو، ديك تيمور. في الاخر دينا للسبيطار، دار عمليه، مات. المهم دوزت 5 سنين ديال الحبس. من 9 ديال الدراري تشدينا في حومه، عيطوا علينا، مشينا للتعويض، عطاوني التعويض، صيفطوا لي 10 ديال المليون التعويض. قال لك قضية ديال الاندماج، صحابي اللي كانوا معايا عطاهم الاندماج، انا ما عطاونيش. صيفط ليهم وصيفط ليهم، وذاك النهار صيفط حنا ثلاثة الدراري كنا، انا وقاباس وبصير وحبيب حباب جمال الدين، وكتبنا، عطاهم، صيفطوا لهم الاندماج وانا ما صيفطوش ليا. انا قبل ما تشد في 81، والله مات في شهر 4 ديال 81. انا هو الكبير في الدار، انا اللي خدام على الاسرة ديالي. با مات في شهر 4 ديال 81، انا في شهر 6 ديال 81 داوني ب5 سنين ديال الحبس. المهم مسكينه بقات حيره بوحديتها. حتى التعويضات، با مات بحديدات كثير، حتى التعويضات لحد الان ما شديناهمش ديال الكسيده، لان علاش؟ حتى انا مشيت للحبس، المهم مسكينه ما بقات عارفه والو، ولحد الان دابا ما تعوضنا ما والو في القضية ديال الكسيده. المهم دابا انا عاطل، ما خدام ما ردام، عندي ولادي، ولادي ما تيقراو. ها هي دريه، دري هي من المدرسه، حيت ما كنخلصش ليها المدرسه. ها ورقة ديال المدرسة ديالها، حيت ما تنخلصش ليها المدرسه، ها هي ورقة ديال المدرسه. الضو مقطوع ليا، ها وراق الضو. عايش بلا ضو دابا، ها وراق الضو قاطعينو، كيتسالوني شي 2000 درهم ديال الضو قاطعينو ليا. ودابا انا ما عرفتش شنو غادي ندير، فهمت؟ انا دابا لحد الان ما عارف والو، ما فهمت والو، اش غندير ما فهمتش. انا نهار انا مواطن مغربي، مشيت للمسيره في 75، في 77 دخلت في التجنيد الاجباري، في 77 تعرضت للاختطاف من طرف البوليس، داوني للمعارف، داوني للسجن ديال العسكري، دوزت فيه 6 شهور ديال cachot noir، دوزت محكمة عسكريه، حكموا عليا بعام، خرجت في 80 نهار 17 شهر 83، ونهار 24 6 81 جيت في 5 سنين ديال الحبس فابور. هذه هي المواطنه. واش انا شنو، مغربي ولا شنو؟ ماشي مغربي.